حلقه جديده من يوميات رمضانيه. اليوم معايا واحد الضيف اللي عندي عزيز بزاف وكنعتبره بحال الاخ ديالي واخ ديال كاع المغاربه، عرفناه بزاف في هاد المحنه ديال كورونا. هو دكتور حمزه الحمزاوي، سي ريانيماتور انستيزيست. مرحبا بك معنا. ميرسي هدى. حتى انا كنجي عند خاي وختي. خليك لي. مرحبا بك. ميرسي بوكو. رمضان كريم، بالصحه والعافيه، الله يدخل عليكم هذا الشهر بالصحه والعافيه. الوغ كما قلتي انا جو سوي لو فرير ا تو لي ماروكان من بعد هذه المحنه وهاد لا بانديمي ديال كوفيد. اي الى تعلمنا حاجه وحده، تعلمنا الاخوه ونبقاو سوليدير جوسكا لا فان دو لا. دونك حمزه غادي نخليك تقدم لنا راسك وتعطينا الاختصاصات ديالك. تبارك الله، انا اول مره سمعت الاختصاصات ديالو كنتسنى شي واحد كبير ساعه ورا باقي جون. تبارك الله عليه. Alors, ماشي كاع. جو سوي بروفيسور اسيستون. انا استاذ مساعد بكليه الطب والصيدله بالرباط. التخصص ديالي الانعاش والتخدير، والانعاش والتخدير في مصلحه المستعجلات. يعني كندير تو سكي ريانيماسيون انستيزي او زورجونس، يعني تو سكي ميديسين انتنسيف. الله يحفظك. جي كيلكو بوتيت سو سبيسياليتي. كندير شويه ديال ليموديناميك، يعني هذا الانعاش ديال القلب، الانعاش ديال المرضى اللي كيتوجدوا لزرع الاعضاء. مي هادشي يلاه بديتو ان شاء الله في خير. الله يكمل عليك بالخير ان شاء الله. دونك حمزه، اول سؤال بغيت نسولك هو كيفاش دخلتي لهذا العالم ديال كوفيد؟ الوغ عالم كوفيد جائحه عالميه جات للمغرب. كنت ديك الساعه استاذ في كليه الطب في مراكش ديك الساعه في الاول. وكما كتعرفوا المغرب كامل كيعرف مراكش كانت من السباقين اللي جاوها لي بروميي كا، يعني جاوها المرضى الاولين بكوفيد. دونك جو مو سوي امبريني ديريكتومون، دخلت عند لو بروميي مالاد كما كاع الاطباء والممرضين وجميع المتخصصين في الصحه في المغرب دخلوا عند المرضى، لان كتحس براسك في اون غير، كتحس براسك في لو فيروس بحال اون غير، بحال داخلين شي حرب. دونك دخلنا خدمنا مع لي مالاد، بدينا كنفهموا هذا الفيروس شنو اللي انا باقي جديد، شنو كيعطي. كل ما تقربتي من المريض كل ما بقيتي معاه اكثر، كل ما فهمتي شنو كيدير هذا الفيروس باش تقدر تاميليوري لو تريتمون، تاميليوري لا بريزون شارج ديالك وتعطي دي ميور تريتمون. يعني فريمون هاد العلاقه ديالنا مع كوفيد كانت ضروريه، وسورتو كو سيتي اون افير ناسيونال. يعني هذه من شيم المغاربه انهم فاش كتكون شي حاجه في الوطن كنكونوا كلنا وطنيين ملتحمين مع بعضياتنا. اللي حنايا درنا مع المريض، ولكن راه جميع الشرائح ديال المجتمع دارت شي حاجه في بلاصتها باش المغرب الحمد لله ما عرفش اون غروند كاتاستروف. فوالا الحمد لله. ولا فيغيتي انا كنشكر كاع الاطباء اللي عندنا في المغرب، لانكم داك المجهودات اللي بذلتوا وكنا كنخافوا عليكم. اللي عنده شي طبيب في عائلته، شي ولي طبيب ولا هذا، كانوا كيخافوا عليها بحال كنا كنصيفطوكم لشي حاجه اللي صعيبه بزاف فريمون. دونك كنتو دايرين واحد لو رول اللي غيدخلكم للجنه اونتر اوتر. فوالا. الوغ كل واحد في هذا المجتمع دار واحد لو رول، ولكن الناس ديال الصحه كو سوا اطباء، ممرضين، تقني الراديو او تقني اللابوراتوار، كلهم داروا واحد المجهود جبار rien que pour ce pays. يعني rien que pour ce pays parce que المغرب ديالنا كما قلت لك كنبقاو خوت، وسورتو فاش كطيح شي حاجه بحال هكا، شي جائحه بحال هكا، كنا كنتلاحموا كنوليو يد وحده rien que pour soulager et alléger. فوالا. تبارك الله عليكم. ثاني سؤال حمزه وهو كيفاش نقدروا نشخصوا لي سيمبتوم ديال كورونا؟ جو سي كو بزاف ديال الناس عرفوا هذا المرض ولينا بحال الا ولينا تعلمنا كيفاش نشخصوه، ولكن ما نكرهش نعرفوا معلومات اكثر من عندك. الوغ الحمد لله vu la sensibilisation داكشي اللي كيدوز على القنوات كو سوا لا تيلي ماروكان ولا سور لي ريزو سوسيو، الناس عرفوا شنو هما هادو لي سين ديال الكورونا. يعني السخانه، العيا، حريق الراس، الشم كيمشي، الضغط كيمشي شويه، واحد الوقيته كيجي واحد لو سيندروم غريبال بحال ضربك البرد، من بعد كتولي واحد الكحه ناشفه تقدر تكون عامره، يعني بحال النزله، ولكن فيها واحد لي سين ان بو بارتيكولير الكورونا. الوغ كاينين دي سين اي سون بارتيكولير ا لا كوفيد اللي هما ملي كيمشي الشم، ملي كيمشي الذوق، واحد العيا الي زعما بنادم ما كيقدرش يمشي حتى من هنا للحمام. اللي غنقاطعك دغيا انا ما جاتنيش بالعيا بزاف. دايوغ سا ما سوربري فاش كيقولوا لي الناس كيعياو كيجيو لي كورباتور، كنقول لهم كيفاش. باغ كونطخ انا مشى لي الشم
والشم الحوايج اللي مهمين عندنا. Exactement. دونك راه ماشي كاع الناس كيجيوهم لي ميم سامبتوم. اكزاكتومون داكشي اللي قلت لك انا سي بوليمورف، يعني كاين بزاف ديال لي سين بزاف ديال الحوايج، غير هو ملي كتجي واحد النزله غير اعتياديه، يعني ماشي ديك النزله اللي كتجينا كل عام موسميه، لا واحد النزله غير اعتياديه كتكون في شي شكل، يعني كيحس بنادم لو كور ديالو كيطيح عليه، كتحس بالكورونا دخلت كتحس بالكورونا دخلت شي حاجه جديده. الوغ ديك الساعه انا نقدر نعطيك منين فاش جاتني انا، باغ كونطخ جاتني انا بان كلابي تشد ليا اون نارين بوحدها، وجاني واحد الحريق الراس اللي ما عمرو ما جاني. فوالا فهمتي؟ دونك كل واحد كيفاش كتجي، من بعد 3 ايام اخرى عاد بديت كيجيني العيا وهذا. دوكو انا اللي كننصح الناس الا عندهم واحد النزله اللي ما براتش بالدواء اللي موالف كياخذ لمده يومين، يمشي يدير لو تيست. دابا لو تيست الحمد لله الي اكسيسيبل موجود. وثاني حاجه يتقرب من واحد الطبيب، لان ما يمكنلوش يتريتيها منه لراسو، حيت راه عندنا واحد لو تايمين الا في 12 ايام وبنادم ما خداش التريتمون ديالو، يعني الانسان اللي ما خداش التريتمون ديالو كوريكتومون راه كيوليو مضاعفات خايبين، هما اللي كتبقاو تسمعوا انهم كيمشيو للانعاش وتيموتوا وهذا. لا حضر الله الواحد كلشي موجود الحمد لله، يعني ما وصلنا حنا الحمد لله بوندون هذه الجائحه المغرب ما نقصات منه حتى شي حاجه، ني ادويه ني لابوراتوارات حبسوا، ني كلشي كان متوفر. يعني سي فري كو ماديا شويه قاصح، مي بنادم جو كخوا الصحه ديالو راه كيقطع من اللحم ويعطي. دونك فوالا دونك سيتي توت اي اكسيسيبل. دوكو بنادم ما يخافش يمشي يدير التيست ديالو، راه ماشي عيب. اونفان كورونا راه ماشي عيب. هذا هو انا كنلاحظ بزاف ديال الناس كتجيهم غير في الناس اللي مشهورين في الريزو سوسيو كيخبعوها وما تيبغيوش يقولوها بحال شي حاجه تري تري غراف، الوغ كو با دو تو سي اون اكسبيريونس كدوز علينا، ولا مرض كيدوز علينا بحال اي مرض. اكزاكتومون. دونك ما تخافوش، اللي عنده كيلكو سيمبتوم يمشي يدير بالعكس، راه ملي كيدير لو تيست غابيدمون كيبدا التريتمون غابيدمون، يعني كياخذوا بالزربه، تيحمي راسو، تيحمي والديه، تيحمي وليداتو، كيحمي ديك السيده اللي معاه في الدار. يعني الواحد ما خصوش كاع يدراماتيزي لي شوز ويخاف ويتغبلي على راسو، لان لا كومبوزونت بسيكولوجيك خايبه في هذا المرض. ودا tu connais ton entourage. الوغ لا كومبوزونت بسيكولوجيك يعني كتلعب على النفسانيه ديال بنادم، والنفسانيه ديال بنادم هو اللي ما كتخليناش نزيدوا لقدام، وما كتخليش الدواء يعطي اون افيكاسيتي. دونك سي جي ان ميساج à travers cet épisode, c'est que اللي فيه الاعراض يدير لو تيست ديالو، يتقرب من الطبيب حيت يقدر يطلب منه دي بيلون، يطلب منه شي حاجه خاصها تمشي للابوراتوار، يطلب منه ان سكانير. دونك هادشي خصو يتقرب من الطبيب ديالو باش يقدر يعطيه الدواء الموالم للحاله ديالو، والله يجيب الشفاء للجميع. دونك خصنا نتفاداو داك القضيه ديال انت شنو كليتي فاش جات كورونا ويمشيو ياكلوا حتى هما، لا ما مزيانش بحال هكا. خاص فريمون تكون علاقه مع الطبيب ديريكتومون. انا فاش جاتني بزاف ديال الناس كيعيطوا لي كيقولوا لي هدى شنو كليتي باش ناخذوا بحال، كنقول لهم لا راه سي با كوم سا كسا سباس، حيت غير انا مثلا فاش جاتني انا راه جات الماما الله يرحمها، جات الحمزه، جات للدار كامله، كل واحد فينا كان ياخذ دواء مختلف. اكزاكتومون. الوغ هذاك الشيء علاش بحال دابا جو مغابيل تري بيان هدى وحمزه التريتمون اللي كنت كنصوب معاهم هذا سيتي با لا ميم شوز، كل حاجه كتمشي او كا باغ كا، يعني واحد البيلون خصو يتطلب كل واحد كيفاش هو شنو اللي كاين في هذا الكورونا باش نفهموا زعما نريزوميو هادشي كامل. ملي كطيح على الانسان، ملي كياخذها الانسان الانفلاماسيون، يعني الالتهاب اللي كيديفلوبي سي كور ديبوندون، كل واحد وكيفاش غيتجاوب مع داك الفيروس فاش غيدخل لو كور ديالو. فوالا هذاك الشيء علاش كاين اختلاف في الدواء، راه ماشي حيت هاد الدواء لا غلا من الاخر ولا هذا قل من الاخر، نو سي با الكا، راه باسكو هاد الفيروس ملي كيدخل لو كور الالتهاب اللي تيعطي ماشي نفس التجاوب ديال كل واحد على هاد الفيروس. فوالا سؤال اخر حمزه، بغينا نعرفوا فين وصلت هذه الجائحه، واش غاديه وكتنقص ولا غاديه وكتكاثر ولا سي ان مومون اللي الجائحه فيه الستاغن؟ بغيتك تعطينا شويه ديال لي ديتاي على هذا الشيء. تري بيان. الوغ كيستيون مزيانه جات في وقيتها، حيت الناس كلهم كيسولوا فوقاش غتسالي هاد كورونا ماشي ان كونطرا، كورونا ماشي ان كونطرا، ما يمكنلاش نعرفوا غتسالي غدا ولا بعدو ولا بعد غدا. نقدر نقول لك في العالم باسره الفيروسات ليستوار ديالهم في الحياه على مرور السنوات كيبقاو غاديين وكيتحوروا، يعني كاينه دي ميوتاسيون اي دي شونجمون غاديين وكيتحوروا. هذا التحور يقدر يكون قبيح كوم يقدر يكون خفيف وما كيتزيدش لقدام. هذاك الشيء علاش هاد لا بيريود هادي الي ان بو كريتيك. علاش خص الواحد يبقى واخا بدات لا فاكسيناسيون داكشي، خص الواحد يبقى على لي جيست ديالو الاحترازيين، يبقى بالماسك، يغسل يدو، يمشي عند الناس بان ماسك، منين يجلس بعيد على الناس، منين يبغي يخرج لبلاصه متهويه. علاش؟ لان هذا التحور هذا ما كنعرفوش واش تحور لشي بلاصه اللي نقصات منه الانرجي، الا بغينا نكاريتيزيو ان بو لا كوبا
bien sûr je vais pas la couper. Je m'en fous. Très bien. عادي انا كنبقى لك. Très bien. Alors, le virus يقدر ما يقدر باش ما نقولوش للناس شي حوايج لي ان بو ترو تكنيك. هذا الفيروس ملي كيتحور ما كنعرفوش واش il va perdu de l'énergie ولا il a pris de l'énergie. دونك هادشي علاش ما نقدروش نجاوبوا على هذا السؤال دابا. هذاك الشيء علاش مازال الاحتراز لي جيست باريير اوبليغاتوارمون يبقاو، بنادم يبقى حاضر راسو شويه، وإلا جات نوبته في الفاكسان يمشي يدير الفاكسان. يمشي يدير الفاكسان صافي. باسكو هاد لا كنتسناو ولكن انا هاد لا بعدا كاع كيستيون الناس اللي كنعرف في لونطوراج ديالي كيتسناو لو فاكسان كونتريرمون اسكو داكشي اللي كنا كنسمعوا شحال هادي ديال لا وحنا متخوفين ولا انا ما غنديرش الفاكسان. انا دابا اللي كنسمعوا كيقول لك بغيت ندير الفاكسان. اكزاكتومون. علاش؟ باسكو الفاكسان غيحمينا من الحالات الصعيبه، او موان ما غنبقاوش نفقدوا الناس اللي دايرين بينا، وما نفقدوش راسنا، ما نفقدوش الصحه ديالنا. يعني الفاكسان ما غيكون فيه الا الخير لينا. دونك باش نرجعوا للسؤال ديالك هدى، الجائحه دابا اكطويلمون في المغرب الي بلوز او موان ستابيليزي. علاش؟ لان خاصك تعرف ان الدوله ديالنا كانت مسبقه لبزاف ديال الحوايج. الوغ دابا اكطويلمون لا فيرميتور دي فرونتيير، l'accélération pour la vaccination d'une masse assez élevée، يعني au moins le 1/3 de la population. هادشي ما غادي يخدمنا وما غادي يخلي الا الجائحه سالي دون لي بروشان موا ان شاء الله. ان شاء الله. دونك اخر حاجه حمزه بغيت نسولك، واش خاصنا مازال نبقاو نلبسوا لي ماسك؟ الوغ وي، فاش تكون الدار عامره بزاف بالناس واذا كنا غنمشيو عند شي ناس اللي شويه كبار في العمر وعندهم امراض مزمنه، الا مشينا لشي سوبر مارشي اولا شي بلاصه اللي كلوز مشدوده ما فيهاش الهواء كيدور، هنا الماسك اي اوبليغاتوار، التباعد اي اوبليغاتوار، غسيل الماء غسيل اليدين، خلاص هذاك اصلا ولا بودا. وحنا دو توت لي مانيير كنصليو دونك كنتوضاو 5 فوا بار جور، دونك هادشي صافا دو سوا. الوغ غير لو ماسك يفو لو غاردي في لي كوان اللي فيهم الناس بزاف وما فيهمش واحد الهواء كيمشي ويجي. غير هاد لي موا اللي نقدروا نفاكسينيو فيها لو ماكسيموم وما نخليوش لا ميوتاسيون، يعني التحور ديال الفيروس يزيد بزاف ويعطي يبرون اون انرجي. فوالا هادشي اللي كاين. حمزه اخر حاجه بغيت نشكرك بزاف وتنشكرك بسميت كاع المغاربه اللي عاونتيهم. فريمون راه حمزه خصكم تشوفوه في الخفاء شنو كيدير، ما كيتخلى حتى على شي واحد محتاج ليه. تبارك الله عليك والله يحفظك، والله يحفظك لكاع المغاربه اللي عاونتيهم. شكرا بزاف اللي جيتي معنا وتبارك الله عليك. Merci beaucoup Huda. Huda c'est une sœur, c'est pas une amie. Là on se connaît sur les réseaux sociaux. Son mari est un frère aussi. Donc شكرا على هذه البادرة، شكرا على هذا البرنامج. Je crois que c'est le début d'un grand succès qui t'attend Huda, parce que la qualité et le contenu de cette émission ne fait de toi que confirmer que vous êtes que tu es une grande dame. Voilà, bon courage pour la suite. et المشاهدين الكمال هذا رمضان عليكم بالصحة والعافية وعيدكم مبارك سعيد. شكرا لك حمزه. دونك كانت هذه هي حلقتنا ديال اليوم. كنتمنى انكم تاخذوا بعين الاعتبار هادشي كامل اللي نصحناكم به. تصبحوا على خير ونتلاقاو في حلقه جديده ان شاء الله.